تصوير، تصوير واحد جبد التليفون لا جا تصوير. هذا لا، ان شاء الله غادي نربحوا 3-0 ان شاء الله. Merci la famille. حلوة مغربية. بصح لا يا خويا الجزائري. جاك اتاي مغربي. شكرا. حلوة مغربية. الله يهدي، مرحبا. خاوه خاوه. مرحبا مرحبا. خاوه خاوه. ربي يسترك، خاصنا نزيدو، خاصنا نزيدو نضربو شوية اتاي. ها. Merci beaucoup les Marocains. والله ميرسي. يا خويا واش راه نقول لك؟ السلام عليكم، مرحبا بكم خويا. واش راه نقول خويا؟ شوف انا والله لا اني في 4 شهور دركا في المغرب، كنت في تطوان عايش، اني في تطوان عايش. اقسم بالله الناس المغرب كرامة لدرجة ما توصفهاش، قسما بالله ونعم الناس. وانا دخلنا طريقه مليحة، طريقه سهلوا لنا الدخلة. Là les Marocains les belles, bienvenue là. ربي ان شاء الله نربحوا الماتش تاع اليوم، وبارك الله فيكم. وربي ربي ان شاء الله شوف من ربي يجازيكم ان شاء الله. شوف من المنبر تاعك هذا نطلب ان شاء الله يحلوا لنا الحدود، تحل الحدود بين البلدين واليوم ندخلوا نخرجوا عند بعضنا. كونسيتي باش جانا الجزائر، جايين عندنا الجزائر، قررنا نستقبلوهم باتاي مغربي وحلوه مغربية. جينا عندهم حتى للسطاد، انا من كازا، باش نستقبلوهم بهذا الشيء مغربي 100%. الصراحة زعما كنحسب تعامل زوين، خاوه خاوه، مربوحه لهم ان شاء الله. ان شاء الله نتلاقاو فينا.